السلام عليكم. يمكن أغلبكم شاف مقطع لمراهق يطبل الغرب كده، يطبل لهم تطبيل مو طبيعي، ودي ظاهرة صرنا نشوفها كتير، وهي الانبطاح للغرب. بس قبل لا نبدأ، أخيرا خلصت سيرفر الديسكورد اللي أزعجتكم به، وشكرا للناس اللي ساعدتني فيه. فنحن سوينا هذا السيرفر عشان كده نتواصل معكم، نصور محتوى بالديسكورد زي مثلا تقييم رسمات المتابعين وزي كده، نصور محتوى كده، بحلب محتوى بالديسكورد. وكمان أنا متواجد بالسيرفر دائما أغلب الأوقات، فلو كنت مهتم أنك تدخل، رابط السيرفر بالوصف وأول تعليق. أول شيء لازم نعرفه إيش هو الانبطاح. الانبطاح باختصار أنك تتخلى عن هويتك كعربي كمسلم، وأنك تشوف أنه الغرب دائما أحسن من العرب. وكيف تعرف أنه إذا الشخص مثلا اللي قدامك منبطح يستحي من دولته، يعني يستحي يقول أنا من دي الدولة. وفي منهم يلي يلحد كذا، يلحد بدون سبب، يقول لك يا أخي يا ريته يعني مثلا راحوا بحث عن الإسلام ولا قال إنه في غلط، مع إنه أصلا ده الشيء غلط. حرفيا يلحدون بدون سبب. وكمان دائما تلاقي يدعم من الألوان، هذوك الكائنات الحية، مدري أصلا كيف لساتهم عايشين معانا، أو هو بنفسه يتحول عشانه تطور إنك تغير جنسك. يا أخي قسم بالله المنطق عندهم زفت. وفي شيء تاني تعرف إنه ذا الإنسان منبطح، وده الشيء شفناه كتير، إنه يحتفل بأعياد الكفار زي الهالوين والكريسماس. كده تلاقيه أول ما يجي عيد الفطر يلي المفروض يحتفل به لأنه عيد المسلمين، لا ما يحتفل، يقول لك فرحة العيد اختفت وصرنا ما نستمتع بالعيد. أول ما يجي لك الهالوين أو الكريسماس كده يموت من الفرحة. يا اخي تسوق ما انت، مع انه اصلا انك تحتفل باعياد الكفار حرام، بس يعني ايش تستنى من منبطح تخلى عن دينه عشان الاجانب. ومن اسباب ضرر الانبطاح انه مثلا ده الشخص يتسكع مع الاجانب كتير، يدخل سيرفرات ديسكورد حقت اجانب، يكلم اجانب بكثره. فهو لما يكون ضعيف شخصيه، لما يكون يتاثر بسرعه، حرفيا بياخذ منهم كل شيء. مثلا نفترض ان انا مثلا مبرمج، دخلت سيرفر في مبرمجين. لما تكون انسان عاقل وعندك شخصيه، الشيء اللي بتاخذه منهم خبرتهم في البرمجه، لا تاخذ افكارهم كانه مثلا مسيحي، لا تاخذ معتقداته، لا تاخذ افكارهم القذره حقت الشذوذ دي الاشياء. وفي قاعده انه الاغلبيه دائما تغلب. كيف يعني؟ الحين دي الدول الاوروبيه كلنا نتفق ان فيها تطور تكنولوجي. ده الكائن ده المنبطح لما يشوف ده التطور التكنولوجي خلاص، فهو يشوف ده التطور على انه هو الحق، فاهم؟ وفي شيء خاص بالبنات، لما مثلا كلنا عارفين ده الشيء، تكون عائله مثلا فيها جهل مو طبيعي، يتصرفون مع البنت يعني بطريقه سيئه كتير، وده الشيء سببه انه العائله بنفسها جهله. فدي البنت لما تشوف دي التصرفات، دي المعامله السيئه من اهلها، مباشره تسجل انه العرب كلهم زي كده، انه الاسلام زي كده، انه الاسلام بده كده، مع انه الغلط من اهلها. مرات يكون من المجتمع، لما يكون المجتمع جاهل وفي جهل مو طبيعي. وطبعا الاسلام متبرئ من ده الشيء. الاسلام ما فيه ضرب المراه، ما فيه دي المعامله القذره اللي يلا صرنا نشوفها كتير، الاسلام متبرئ منه. فيا اختي، لو كانت معامله اهلك سيئه لك، لا تعمميها على العرب كلهم، على المسلمين كلهم. ومن الاسباب الثانيه اللي هي الافلام والمسلسلات، زي ما كلكم عارفين انه المسلسلات والافلام فيها مونتاج، فيها سكريبت، فيها سيناريوهات. فدي الكائنات لما تشوف المسلسلات حقت الاجانب، حرفيا تاخذ فكره على الاجانب على انهم زي كذا. اصلا هم يبينون حالهم بالافلام بمثاليه زياده، وكمان حرفيا يشوهون صوره العرب والمسلمين، يظهرونهم على انهم ارهابيين. مثلا نفترض انك انسان تتاثر بسرعه، كيف تتجنب انك تطبل للغرب؟ حرفيا الغرب بنفسهم مستغربين من التطبيل كله. الحل وما فيه انك لا تتسكع مع الاجانب، لا تكلمهم. يعني حاول تتجنب انك تدخل سيرفرات ديسكورد فيها اجانب، ولو كنت مثلا كذا مجبور انك مثلا تكلمهم او تصاحبهم، خذ منهم بس المفيد، لا تاخذ معتقداتهم، لا تاخذ افكارهم المتخلفه. وحاول انك تتسكع مع العرب اكثر، مع انه اصلا العرب صاروا اسوأ من الاجانب في الافكار المتخلفه. وطبعا مع هذه العينات اللي تطلع لنا زي دول المراهقين اللي كثروا، اللي يطبلون للاجانب، الحلول باختصار انك تتجاهلهم، لا تنصحهم، لا تسبهم. حرفيا خليه زي كده، شوف في المقطع سوي له غير مهتم وتوكل، لانه اصلا هو في الاصل ضعيف شخصيه، فهو اصلا يدور اتنشن، يدور اهتمام من الناس. فلما ما تعطيه اهتمام يمكن يراجع حاله، يمكن يشوف انه ده الشيء اللي مسويه اصلا غلط. ايوه انا داري انهم مستفزين، وحرفيا كده تبي انك بس تسبهم، بس ده الشيء اصلا مسويه عشان اهتمام الناس. فلما يشوف انه ما في حد مهتم بيراجع حاله. فبس ده الشيء اللي عندنا بالمقطع. طبعا سيرفر ديسكورد رابطه بالوصف، وكمان حسابي الانستا، ترى حسابي الاول راح. يا اخي قسم بالله انه غباء، كتبت كلمه السر صحيحه واليوزر صحيح، بس كذا ما دخلوني، قال لك مصادقه ثنائيه. يا عمي ده الزماء، انت مصادقتك الزفت حقي. راح من الحساب، فسويت حساب ثاني، تابعني ستوريات وكذا، مع الناس ما احط ستوريات، بس يعني تابعني بالانستا، بدي اوصل فيه ال1000. ما تدرون يمكن. المهم بس ده الشيء اللي عندنا من المقطع. بدلعكم بدل 3 اشهر اللي عندي حقت الاجازه، بدلعكم مقاطع. وكمان لا تنسى تشترك
بدنا نوصل 5000 مشترك، شيبنا ب 3000 مشترك. لا تنسون اللايك والاشتراك، دعمني لي عشان استمر، ودمتم في رعاية الله. السلام عليكم.